صباح الخير عليكم البنات، كراكم دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشاهدوا la vidéo ديال اليوم. اليوم البنات ثاني عيد. اش غادي نقول لكم؟ هذا الصباح شوفوا تبارك الله الشميشه فين واصله. اش غادي نقول لكم البنات؟ واحد الحراره، واحد الحرارة اللي ما شاء الله. اش غادي نقول لكم؟ انا في القاعدة ديالي من كنوض الصباح ضروري نخرج شويه، نجلس حدا الباب. عندي هنايا الظليله، ضروري خصني نخرج نشم الهواء ونجلس. وجلست البنات، شوفوا شنو لقيت. شوفوا ما شاء الله، لقيتها هنايا حدا الباب. ايوا قلت غادي نشارك معكم الاجواء ديال الصباح اللي كتكون هكذا الحراره. mais الحمد لله البنات، هاد العام غادي تكون حرارة بزاف. شوفوا البنات، شوفوا شوفوا شوفوا. ايوا جيت نشارك معكم واحد الشمس العشية طرات لي البارح البنات، حتى ساليت كل شيء. والاخر اش غادي نقول لكم؟ المهم قطعنا اللحم كلشي، جمعنا كلشي كلشي، درت كلشي في الثلاجة البنات. شي طلعتو ال congélateur الفوق، شي خليتو عندي في الثلاجة. ملي مشيت للثلاجه البنات لقيت الثلاجة طاحت لي en panne. واحد الفقسه البارح البنات، اش غادي نقول لكم؟ ما علم بيا غير اللي خلقني. ايوا اش غادي نقول لكم؟ عاوتاني زيد كلشي طلعتو ال congélateur. ايوا هادشي اللي كاين. المهم هادو هما الاجواء ديال الصباح. شوفوا ما شاء الله، شوفوا واحد الحرارة، واحد الحرارة اللي اش غادي نقول لكم. ايوا قلت غادي نشارك واحد الفيديو مع البنات اليوم عاوتاني ان شاء الله، ونتمنى انكم تقبلوا عليا وتقبلوا على هادشي اللي غادي نشارك معكم. يلا حبوباتي بقاو معايا، شوفوا الاصوات ديال الاخر. الصباح بكري هذا البنات، تقريبا شي 9 دابا فقت بكري، والبنات جوج ناعسين، وحده راها معايا ونساني بالصداع ديالها، وهادشي اللي كاين. المهم بقاو معايا حتى نرجع معكم ان شاء الله ونشارك معكم الاجواء. وحنايا البنات من بعد ما شاركت معكم الاجواء ديال الصباح، تحت واحد الطاسه ديال القهوة شربتها. اش غادي نقول لكم؟ رديت بان المزاج ديالي كان الراس ديالي كيخبط. ايوا دابا جبنا هنايا اللحم، المهم راني حيتو راه باقي عاد جامد، وغادي نديرو الكباب البنات. وشت هنايا البانيو، ما ديوش عليا البنات، كل بانيو من بلاد. المهم شوفوا البارح شكون البنات كتاكل هادشي. شوفوا شوفوا الضرابي تبارك الله في يديا، كل ضربه يا ضربه. ايوا هنايا غادي نقطعو، راه باقي عاد جامد. ايوا غادي نديرو الكباب ديالنا البنات. صراحة ما كنديروش الصباح حنايا، كنديرو من الغدا. كما عارفين البنات من كينوض الصباح كينوض مبوق، ما غاديش ياكل اللحم على الصباح. وكل واحد عاوتاني وتقاليدو، كاين اللي كيديرو في الصباح، كل واحد وكيفاش. غادي نحيد منه هاد الزوائد ديال الشحمه. ايوا غادي نديرو، غادي نتبلو. بالنسبة للتوابل البنات، انا كنتبلو غير بالاخر الكمون، شوية ديال التحميره، الملون الغذائي، كاين اللي كيديرو كاين اللي ما كيديروش، انا كنديرو، وشوية ديال الملحة وشوية ديال الزيت. ايوا هادشي اللي كاين. المهم البنات كل واحد خيرو في دارو، حنا كنشاركو معكم غير الاخر ديالنا، يعني شنو كنديرو في الصباح. ايوا هادشي اللي كاين. المهم غادي نقطعو البنات وغادي نرجع معكم بلا ما يجيكم الفيديو طويل. البنات الكباب ديالي من بعد ما درت له الشرموله ديالو، دابا غادي نديه ونديرو فوق الفاخر هالشوايه. يلا اللي بغات تاكل معنا الاخر مرحبا بكم البنات. انا راني حتى نشرت وعاد غادي نديرو ناكلو على خاطرنا. شوفوا البنات واحد الحرارة، اش غادي نقول لكم؟ mais الحمد لله على كل حال. بغيت نخليها طيب وغادي نبعد عليه. المهم اتاي راني عمرتو. المهم البنات هنايا غادي حتى المهم غادي ناكلو وغادي نرجع معكم. اي حاجة درتها غادي نشاركها معكم. يلا البنات كل وحده خيرها في دارها، حتى ناكل ونسالي ونرجع معكم نشارك معكم شي حاجة اخرى. وهنا البنات من بعد ما كلينا الكباب ديالنا، مهم هذا البنات ثاني عيد شاركت معكم هنايا الاجواء. كنت مع روضة في دار اختي وشاركت معكم كل شيء. نتمنى انكم تقبلوا عليا وتقبلوا على هادشي اللي كنشارك معكم. شوفوا راه ما تمشيو فين، ما تمشيو غير فين كتب لكم الله، وما تاكلوا غير اللي كتب لكم. صراحة كنت جالسة ما ليا ما بيا حتى صوناوي ليا، ايوا قلت علاش لا ما نمشيش. مهم صراحة دوزنا واحد النهار اللي زوين بزاف و vraiment شي حاجة اللي top. يلا بقاو مع الفيديو. نسيبكم، نتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشاهدوا la vidéo ديال اليوم. اليوم جديد وفيديو جديد، نتمنى انه يلقاكم في احسن الاحوال. المهم البنات، اليوم خرجنا من الدار حنا مع روضة عند اختي، غادي نشارك معكم الاجواء من الاول حتى التالي. يلا بقاو معايا باش ما تجيو الفيديو تاعنا. Just fresh. من غير. هادشي ازين مليون وعشرين اساس شواطو. معليش. المهم هنايا البنات، من بعد ما شربنا العصير وكلينا اللي قسمنا، نط هنايا كنجمع. راكم عارفين بنادم ماشي راه ضيف مشي يجلس. المهم حنا عاوتاني ماشي برانيين، داكشي اللي قدينا ليه درناه. يلا بقاو معنا. وهذه هي البنات الطبق الاول. عندنا هنايا الشلاضه ديال الجرده ديال الشلاضه، شوفوا ما شاء الله كتجي زوينة. المهم فيها كلشي وغادي نشارك معكم اي حاجة. هنايا عندنا البرقوق، كاين اللوز، الدواره راها كتسخن، واللحم. المهم اي حاجة بلا ما نحرق لكم المراحل. اقمت. بسم الله، سي مبروك. شو سي؟ التالي دخل في قضية الدروج عاود. وهنا من بعد ما تغدينا الحمد لله، هزينا بنات الماعن، مشينا جلسنا في واحد الاخر وواحد ال partie. البنات ما كاين غير قولها وتحكي ليه، والله ما حسينا بهاد الماعن كاملين صراحة. الضحك والنشاط واللعب، كنلعبوا بالماء كنلعبوا بالاخر حتى سالينا جمعنا كل شيء. وبقيت انا البنات زيت هنايا كنسيق به صراحة. انا ديما كنخلوها على الاخر، قالت لا وين ما نصارى ولا جلاس خسارة. والله تعاوننا على الماعن، شي كيغسل شي كيحط شي كيرد شي كيسيق شي كيمسح. ايوا في التالي تفارقنا، كل واحد شد الطريق ديالو بحال اللي عمرو ما كان تما حد. والله الحمد لله. واحد الاخر واحد الجماعة البنات اللي زوينة ما شاء الله. هكذا راكم عارفين بنادم كيحيي صله الرحم مع العائلة، شي كيمشي عند شي وشي كيجي عند شي، هادشي اللي كاين. ايوا كما قلت لكم واحد النهار اللي زوين بزاف صراحة، ما كاينش من احسن من الماء ديال العائلة. ايوا حنايا غادي كنت الاخر امتى كانت كتغسل وانا كنت كنشل صراحة حتى جمعناهم كاملين. ايوا جلسنا عاد درنا اتاي وجلسنا عليه، ما صورتش معكم ديك اللقطة راكم عارفين باش ما يجيش الفيديو طويل واستسمح. المهم قضوني ذي خوا. هذه الامور تعمر مش ولكن نيت كنا كوا كوا ذي خوا. Oh.